بيضة يا حلوة يا سهاجية، يا مجننة البحارة والبحرية، وليها كلمة بمنتهى الحرية، ده الحب ما بيعرف يوم مدارية، يا محيراها يا مسهراها حبيبتي يا بيضة يا حلوة يا سهاجية، حبيبتي يا بيضة ده فلك طاير عامل على شعرك يا حلوة ستاي، نفسي ومناية أجيلك يوم زاي، يا محيراه يا مسهراه حبيبتي يا بيضة يا حلوة يا اسكندرانية، حبيبتي يا بيضة حجيب اللون واللي عليه حتشاور وحتقولي ورد الجنينة راح يجنيه الخولي، وأقول يا ليلة طولي يا محيراه يا مسهراه حبيبتي يا بيضة يا حلوة يا منصورية، حبيبتي يا بيضة يا حلوة يا جنوية، لو أنا هواري أنت برضو هواري، ولو أنت من أشراف أنا من جهينة ودي بلد سهاجية، وحبك يا بنت الأشراف وحبك يا بنت الأشراف شرف لي، يا محيراه يا مسهراه حبيبتي يا بيضة يا حلوة يا جنوية، حبيبتي بيضة حبيبتي بيضة واسمها اسمها في السماء بهية، اسمها بهية حبيبتي اسمها بهية بهية. لقيت
عمتي بخيتة شايلة أنبوبة تجيل، أنبوبة البوتاجاز، ودي أنبوبة تجيل. قلت لها يا عمة بخيتة شايلة أنبوبة تجيلة وانت مرة عيانة وكبيرة، وين محمد ولدك؟ وين محمد ولدك؟ قالت آه يا ولدي محمد في الطابونة، في طابور العيش يمكن يجيب عيش يغدينا. وعمك أبو محمد من عشية في العربية بايت في العربية وفي البنزين، يمكن يجيب شوية جاز يوفروا لقمة العيش لين. عارف يا قدر الغلبانين حكاية عمتي بخيتة؟ عارفها ولا انت تايه بين؟ بصيت لقيت سعدية أختي جاية من المدرسة باكية وحزينة. قلت لها مالك يا سعدية؟ مالك يا أختي يا سعدية يا فجرية باكية وحزينة؟ قالت آه يا أخويا، آه يا أخويا، شوية شباب في الشارع اتحرشوا بين، والله يا أخويا رجالة الشارع كلها ما قدرت تحميني. راح الأمان يا أخويا من الشارع وصبحنا وحدين، لينا رب اسمه الكريم هو اللي حامين. عارف يا غدر الغلبانين حكاية سعدية أختي ولا أنت تايه بين؟ بصيت لقيت مرات خالي بهي جاية من هناك من الناحية الشرقية، شايلة على كتفها بنتها شريهان الفجرية، بتصرخ وتقول الحقوني بنتي حتموت مني، بنتي حتموت مني، والدكاترة قال عاملين وقفة احتجاجية. يا ناس حرام عليكم، يا ناس حرام عليكم، ده الطب رسالة مش وظيفة عادية. يا قطر الغلبانين انت عارف حكاية مرات خالي بهية؟ عارف طريقك؟ عارف سكتك؟ ولا انت تايه بين؟ اوعى يا قدر الغلبانين تكون بقيت في القصر بيت، اوعى تكون بقيت في القصر بيت، طلعت فوق في العالي وبقيت في القصر بيت، اوعى تكون كلت البتيه، اوعى يكونوا وكلوك الصابون في ميت ونسيت وعودك لينا. اه يا قدر الغلبانين فاكر وعودك لينا؟ فاكر انك وعدتنا هتعشينا وهتغدينا وهتوفر كمان الامان لينا؟ وعمرنا كمان ابدا الزبالة ما هتشوفها عينينا. قطر الغلبانين فاكر وعودك، فاكر وعودك، فاكر، عارف طريقك، عارف سكتك، ولا انت تايه بين؟ وعدتنا 100 يوم يا قطر الغلبانين، وعدتنا 100 يوم وحتوفي كل الأمان ليه، وإحنا عارفين إن الميت يوم قليلين على الوعود الكثيرة اللي وعدتها لين. إحنا معاك يا بدر الغلبانين، إحنا معاك ووراك، نساعدك ونساندك، مش كل شوية نوقف المراكب اللي سايرة بينا. العيب مش في مصر أبدا يا بدر الغلبانين، العيب مش في مصر ابدا يا غدر الغلبانين، يمكن العيب فيك او العيب فيك، هو اكيد يا غدر الغلبانين، يا اما العيب فيك يا اما العيب فين. مصر من الاف السنين يا غدر الغلبانين، مصر من الاف السنين رب العباد حاميها وحاميك وحامينا بالعدل وحده يا غدر الغلبانين. انا بقول بالعدل وحده يا غدر الغلبانين تقدر توفر لقمة العيش لين؟ والله بالعدل وحده يا غدر الغلبانين، والله بالعدل وحده تقدر كمان تحرر الأقصى لين. معاك يا غدر الغلبانين، بس المهم انك تكون عارف طريقك، المهم انك تكون عارف سكتك، المهم انك تكون عارف خطوطك، مش ماشي تايه بين. عشمانين، عشمانين فيك يا قدر الغلبانين، عشمانين فيك تكون عارف طريق، عشمانين فيك تكون عارف سكتك، عشمانين فيك تكون عارف خطوطك.
مش ماشي تايه بيه. أصل لو كنت تايه بينا يا قدر الغلبانين، أصل لو كنت تايه بينا يا قدر الغلبانين، أنا بقول لك إن ميدان التحرير مستنين. يا رب تكون عارف طريقك، يا رب تكون عارف سكتك، يا رب تكون عارف خطوطك، مش ماشي تايه بينا يا قدر الغلبانين.